تاكو اسباني، عمركمش سمعتوا ولا ريتوا حاجة هكا قبل، والصدمه الكبيرة في الطعم نتاعو. تبعوا معايا للاخر. اول حاجة نحطوا les sauces، وعملت زوز، واحد pané وواحد normal، باش نعمل مقارنة بسيطة للبنه، وهما زوز نفس طريقه التحضير. الفرق واحد يتسكر ويمشي لل presse، والاخر يكمل يتعدى بالمراحل هذم ويمشي لل friteuse ويطيب هكا، واخيرا يخرج عن التحفة الفنية هذه. وبالنسبة للسوم راهو 14 دينار كلهم كيف كيف كما تشوفوا، وزاد عندهم برشا حاجات اخرين باسوام مناسبة. ونجيو للصحيح، الطعم. انا كنت من الاول نقول زعما يطلع بنين، واصلا كيف ريتو كيفاش يتغطس في العظم مع باقي اللمسات نتاعهم، ومن بعد كيفاش يهبط في الزيت وكيف ذقت، تصدمت بالرسمي. نحكي لكم في اللي جربته وعشته، جا بنين على الاخر. وال pâte عبارة نتاع بريك من برا وتاكوس من داخل، حاجة ما تفهمهاش بين البينين. والحق بنين على الاخر عكس اللي توقعته جملة، واللي فهمته من بعد انه كيف يبدا الزيت سخون ويهبط فيه ما يشربش منه، يجي شايح طايب جو مريقل. وبالنسبة لل normal فرق كبير ظهر في الطعم، كل واحد وشنو يعطيك. انا شخصيا ال pané عجبني على الاخر، تلقاوه في box المنزه 6 مقابل المجي بالضبط، ومن غاديك 716، وهو كيفاش توصلوا في Google Maps. والمحل هذا داخل في السوق وبقوة، نقول لكم استناو منا برشا جديد وابداع كبير. والسلام عليكم يا احلى ناس.